محرزه. صيد ثمين. ايه، انه وهي ممكن تكون في شيء غيرة كار، غيرة مهنة، غيرة كذا، غيرة كذا، غيرة كذا، او بدهم آلية التفكير انه يا اخي انا ابني ما بدي يفكر مثلي، انت عم تطلب مني فكر مثلك وعبر عن هذه الاشياء مثلك. بيقول لك ايه بس ما كنت شريف. أوه. شو ما كنت شريف؟ لا انا اشرف منك. شلون ما كنت شريف؟ اذا انا لا قتلت ولا سرقت ولا انتهزت ولا ركبت موجة ولا استغليت قوة ولا، شلون انه على اي اساس؟ انه فقط انت سافرت؟ لا، انا بحزن على الشباب اللي استشهدت. انا هدول اللي بشوف انه بحزن على الاطفال اللي كانوا عم بيغوصوا بالطيان، بالخيام. وانا هذا الشيء كتبت رواية، هذا ذكرته انا بالرواية، وكان لا في يعني.